سلام شيرات، كي راكم؟ جيسبر راكم غاية نتوما تشوفوا في هذا الفيديو. كيما راكم تشوفوا فيديو تاع اليوم درت لكم جولة عند محل يبيع لي كانابي. سبيسياليست عنده بزاف لي كانابي، اغلبيه عنده لي كانابي، عنده كلكو زارموار كلكو هكا طابو. المهم عنده لي كانابي، بغيتكم تشوفوا معايا وتخيروا معايا. باسكو انا باغي نشري وراني قلت نوري لكم اون ميم طون بالك تستفادوا. كاين اللي خاصها تدي فكره هكا وعلاش لا. فوالا هنا راني نفيلمي لكم. عنده كاع الانواع، عنده كاع لي بري، كاع الانواع لي كولور تاني. كاين في المارون فونسي، في البلون، وفي المارون كلير. فوالا هادو هما راكم تشوفوا فيهم. عنده لي تاني تاع اون بلاص، هادو اللي راكم تشوفوا فيهم. عنده لي طابلو باس، عنده تاني لي كانابي كوفري واللي ماشي كوفري. كيما هادو البلون ماشي كوفري، كل واحد واش يبغي سا ديبون. كاين كيما هادو جايين هاودين بزاف، كاين اللي طالعين. هاد الطوابل تاني لي طابل باس وكاع. كاين اللي فيهم الرشمه باينه، كاين اللي ما فيهمش، كاين اللي سامبل. كل واحد واش يخير. بون هادو هما. هنا لي بري تاني يتبدلوا. عنده لي طابوري تاع لا كوافوز. فوالا هادو هما اللي راهم قدامكم. فوالا شيرات، انا بغيت تشوفوا معايا وتعطوني رايكم. انا بغيت نبدل لي فوتاي اللي راهم في الاول باسكو وسخوهم لي صغار بيديهم مع جا الاول جاي حدا لا كويزين. غير يجوا ياكلوا يحطوا يديهم لي فوتاي يبغوا صاله مبلعه. لا فيريتي ما كنت باغيه نشري هذوك الكابيتوني وكاع. من بعد قلت لا، قلت ندير سداريات شابين وفوالا هنا وندير لهم غلافات وان صالون كاع. ها ولا هنا كي وصلت للدار هادو هما اللي شريتهم. شريت هادو 4 اللي يجوا في الرون، هاد القنوته تاعهم جايين هكا في الرون. هادو كاع كيف كيف 4 كيف كيف. وشريت هذيك طابل باس ولي طابل جيغون. فوالا شيرات، وهنا غادي نمر معاكم كي نستيكيهم ونفرشهم نوريهم لكم ان شاء الله. هنا غادي ندير معاكم واحد لاموس روعه شابه بزاف. عندي هنا 2 قوابس تاع امباسادور، غادي ندوبهم. درت لهم واحد الكاس تاع اتاي تاع حليب، فهمتوا؟ 2 قوابس امباسادور تاع حليب اولي، وزدت لهم فنجان اتاي تاع حليب ودوبتها في الميكرو. تنجموا ديروها في حمام بان ماري هكا. دوبتهم مليح، استغليتو قلت لكم 2 امباسادور بالحليب اولي. درت قطعتهم في البول وزدت عليهم كاس تاع لاتاي تاع حليب ودوبوهم مليح. دوبوهم كيما راكم تشوفوا يولي لنا ان غاناش. هاد لاموس تجي روعه، جربوها زعما تجي فريمون حاجه شابه. هنا عندي 3 صفار و3 بياض. فصلت الصفار على البياض. ها ولا البياض هنا درت له رشه تاع ملح وغادي نطلعه كيما هكا. نطلعه مليح مليح وغادي ندير له السكر. عندي السكر 3 مغارف. درت انا السكر بني. هي كون تجربوها بالسكر بني تجي حاجه واحده اخرى كاع. اللي ما عندهاش تنجم دير سكر عادي، سكر كريستاليزي في الابيض، السكر الابيض. ومن الاحسن انا درت 3 مغارف، جاتني زعما شويه حلوه زعما بزياده. نتوما ديروا اللي ما يبغيش الحلاوه بزاف يدير غير 2 مغارف كبار. انا درت 3 مغارف سكر كريستاليزي في المارون، السكر البني. فوالا هنا طلعتها بيان، نمونطو البياض مع السكر بيان غايه حتى يولي زعما يابس يجمد معانا هكا. نطلعوه غايه حتى يدير لنا هذاك البوك دوازو هكا. كي نشوفوا هكا ما بغاش زعما نشوفوا. المهم جمد معانا نحبسو تضرب واحد 10 مينوت هكا. هنايا غادي ندير لافانيل هذوك 3 تاع الصفار، ندير لهم لافاني وغادي نخلطهم مع هذيك الشوكولا اللي ذوبتها مع الكاس تاع لاتاي تاع الحليب. راكم معايا هكا تذوبوها تخلطوهم في رحبه كيما راكم تشوفوا. غادي نبدل انا هنا لو بول باسكو ضيق. دوك نبدله ونخلطهم هكا مليح مليح. وهنا الشوكولا راهي تياد باش او ميم طون داك البيض شغل هكا يتعقم. ماهيش حاميه ما راهيش بارده بزاف. ديروا البيض وهي دافيه تياد كيما هكا. راني نخلط فيهم هكا بشويه.
وهنايا غادي نجيب هذاك البياض. هنا غادي نبدل الغيسيبيون باسكو دقيقه بزاف. غادي نخلط بعد ما خلطت الشوكولا مع صفار البيض هذوك 3. غادي نجيب شويه واحد 2 مغارف تاع بياض ونعاود نخلطهم مع الشوكولا هذيك هكا من تحت الفوق بشويه هكا. نخلطوهم بشويه كيما راكم تشوفوا باش ما يهودناش ابان. هذه زعما غير جربوها الشيرات، حاجه شابه بزاف والله، جات روعه. سورتو اللمسه تاع السكر البني وهذيك تاع الحليب كي ديروه في الشوكولا تجي زعما حاجه فور بزاف. هنايا هذيك كي خلط هذوك 2 مغارف غادي نعاود الخليط هذا نرده مع بياض البيض اللي بقالي. فوالا حاجه سهله ماهله. هنا هذه بمناسبه درتها فال بنتي، فولت لها البيف ان شاء الله كاع ينجح وليداتنا امين يا ربي. درت لها هكا فال هكا مع اون بتيت طاخت وكاع. ايا سيت لها قلت لها ندير لك حاجه حلوه كيما هكا. هنا نخلط في هذيك لاباري الاولى مع البيض مع البلون هذاك اللي بقى لي ونخلطو هكا غير بشويه هكا باش ما نهودوش فوالا. كم تشوفوها كي جات شاده روحها ومتماسكه. فوالا نخلطو بالشوكولا بالحليب تاني تجي شابه. سيوها باسكو لا بليبار يديروها غير بالنوار سيوها بالشوكولا هولي تاني تجي شابه، واحد لوغو تاعها شباب بزاف. مليحه المناسبات هكا وكاع تنخدم في انا 10 مينوت ما شدتليش 10 مينوت في رمشه من العين خدمتها. و3 صفار 3 بيضات مع 2 امباسادور خدمت لي 6 تاع لي فيغين ما شاء الله. فوالا هنا غادي نكبها هكا باش نديرها تبرد. هاي راكم تشوفوا فيها شاده روحها جامده. عييت نهودها من البول مبغاتش تهود. راكم تشوفوا فيها ثقيله فريمون مهاويه. دوك تشوفوها كي تجمد تولي عاد اكثر. فوالا هنا غادي نفرخها في لي فيغين تاوعي ونديرها تبرد والتزيين تاني يبقى اختياري. تبغوا ديروا لها مكسرات تبغوا ديروا. انا درت لها لي بيبيتو شوكولا وانتم دبروا ريسانكم تنجموا تخلوها تاني هكا سامبل تجي شابه. فوالا هكا دوك نديرها تبرد وهذه هي. جيسبر تجربوها باسكو حاجه شابه بزاف. انا غادي نزينها بلي بيبيت هكا وشوكولا تزيين بسيط. فوالا حبيباتي ونشكركم كاع وربي يحفظكم ويخليكم ليا. فوالا هكا ونديرها تبرد. هذه هي الشيرات راكم تشوفوا فيها جامده. صاي بون هنا في الليل هنا كي جبتها صاي هنا قلت لكم درت الفال لبنتي ان شاء الله ربي ينجح كاع وليداتنا ان شاء الله. انا دوك نوريكم القوام تاع لاموس تاعي. فوالا شوفوا كيفاش جات جامده. سورتو كي تبرد تخلوها واحد 2 زور ولا 3 زور ماكسيموم. ديروها الصباح وتاكلوها حشيه في الليل هكا. المهم تبرد غايه. فوالا هذه هي الشيره. تشوفوا جات شاده روحها جامده. هذه هي حبيباتي. ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها وخلوا لي في لي كومونتير اللي عجبتكم. خلوا لي رايكم يهمني بزاف. هذه هي حبيباتي. وكاش حاجه بغيتوها ولا طلبوها مني ما هكا كاكوني كاش حاجه في بالكم نديرها لكم ولا قولوا لي عليها ان شاء الله. ما بقى لي نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه حبيباتي.